برج ايفل في فرنسا، تقريبا نفس الحديد نفس اللون نفس الستايل. الكوبري ده كان موجود في امبابه وبعدين تم اهماله طبعا لغايه ما جه جزء منه هو مش شغال، مش بيتم استعماله ككوبري لكن موجود كمركز ثقافي اشعاعي قدام مكتبه مصر العربيه. احنا واقفين دلوقتي على اقدم جسر معدني على النيل في تاريخ النيل. واحد يقول لي لا يا استاذ محمد بعد اذنك، كوبري قصر النيل اقدم. كوبري قصر النيل مفتتح عام 1871، انما الكوبري اللي احنا واقفين عليه 1889. اقول له تمام، لكن لاحظ حضرتك ان كوبري قصر النيل تم هدمه عن اخره وبناء اخر بديل. اما كوبري امبابه اللي احنا واقفين عليه دلوقتي، عندما ارادوا تغييره او توسعته قاموا بتفكيكه واحتفظوا به كما هو بالحديد اللي ركب فيه من 1889 وظل كما هو، ونقل الى دمياط وتم تركيبه في الفتره من 1927 الى عام 1930. ونلاحظ ان المنطقه اللي احنا واقفين فيها دي اللي هي منطقه منتصف الكوبري اخذ زاويه ميل 34 لتشير الى الموقع الاصلي اللي هي نحو امبابه، موقع الكوبري الاصلي. على هذا الكوبري هو اقدم كوبري معدني في جمهوريه مصر العربيه بل في افريقيا، ونقدر نقول انه الثاني في العالم بعد الكوبري في انجلترا في بريطانيا، بيقولوا ان جسر لندن الشهير. هل تم تاكيد ان هو اللي بنيه هو اللي شايل؟ لا يا فندم، لا المعلومه غير صحيحه. هو مهندس فرنسي اللي بنوه كل حاجه، ولكن ليس جوستاف ايفل، لا ليس هو. لكن هذا لا يمنع انه كان مهندس عبقري، انه قدر يعمل كوبري من 1889 باقي حتى هذه اللحظه، تم تركيبه ومشي على قطار الصعيد من القاهره الى الصعيد، كوبري امبابه، ثم يتم فكه بعد 60 سنه شغل، ثم ياتي الى دمياط عائما، ثم يتم تركيبه ليعمل من 1930 حتى عام 2007 في دمياط، ثم يتم تفكيكه وارساله الى هنا. طبعا ده مهندس اكيد عبقري يعني.